بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: موضوعنا في حلقة اليوم التواضع. إن التواضع خلق عظيم لا يتحلى به إلا من كان قلبه ممتلئا بالإيمان ونفسه زكية بالطاعة والخشوع. التواضع هو أن ينظر الإنسان إلى نفسه بحقيقتها ويعرف أنه لا شيء إلا بفضل الله. قال الله تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. فهؤلاء هم أحب العباد إلى الله، مشيتهم هادئة وكلامهم لطيف وأخلاقهم كريمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تواضع لله رفعه الله. والتواضع لا ينقص من قدر الإنسان، بل يزيده عزا ومحبة في قلوب الناس. فالمتواضع يحب الله ويكرمه الناس، أما المتكبر فهو ممقوت في الدنيا والآخرة. إذن يا أخي المسلم، تواضع لربك وتواضع للناس تنل عز الدنيا وسعادة الآخرة. إن شاء الله العزيز في الحلقة القادمة سنتفكر في آيات الله في خلق السماوات والأرض لنرى كيف يزيدنا ذلك إيمانا وخشوعا.